السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشرحو لو كور ديال الشوماج. دونك من بعد ما شفنا لانفلاسيون ماتنا غادي نشوفو لو شوماج. دونك نبداو بلا ديفينيسيون. دونك شنو هو لو شوماج؟ بالنسبة لو شوماج سي ان ديسفونكسيونمون سور لو مارشي دو ترافاي، يعني واحد الاختلال كاين في لو مارشي دو ترافاي caractérisé par une offre de travail supérieure à la demande de travail. يعني كاين l'offre de travail كيكون كبر من لا دوموند دو ترافاي. كيف ما ديجا قلنا بان لو ترافاي يعني هي لا فورس فيزيك و انتيليكتويال. دونك شكون اللي كيدير لوفر دو ترافاي؟ لي ميناج. لا دوموند دو ترافاي كيديرها لي زونتربريز اي لي ادمينستراسيون بوبليك. دونك ملي يكون عندي لوفر كبر من لا دوموند دو ترافاي تيتكون عندي او بيان كيتسمى عندي واحد الظاهره ديال لو شوماج. سي كلير. دونك غنشوفوا لا ديفينيسيون دان شومور. شنو كيعني شومور؟ Selon le Haut Commissariat au Plan, HCP, le chômeur est toute personne âgée de 15 ans et plus, يعني أي شخص عنده 15 عام، يعني أكبر من 15 عام، qui n'a pas une activité professionnelle et qui cherche un emploi. هادو هما لي caractéristiques d'un chômeur. وعندي هنا حتى لي caractéristiques d'un chômeur selon le Bureau international de travail. يعني ملي كنقول chômeur selon le Bureau international de travail شنو كيفاش خاصو يكون داير؟ يعني en âge يعني en âge de travailler تقريبا بحال لاج سي بي sans travail disponible pour travailler et qui cherche effectivement un emploi. يعني تقريبا نفس لي كاركتيرستيك. سي كلير. دابا غادي نشوفو كيفاش ممكن نحسب لو شوماج. هادي اهم حاجه، كيفاش ممكن نحسب لو طو دو شوماج. بالنسبه لا ميزور دو شوماج نبداو بلو طو دو شوماج. لو طو دو شوماج الا بغيت نحسبو يعني هو كتخرج لي النتيجه سو فورم دان بورسونتاج. دونك كنشد لا بوبولاسيون اون شوماج، يعني كنشوف يعني لا بوبولاسيون اللي في الحاله ديال شوماج وتنقسمها على البوبولاسيون اكتيف اجي دو 15 اي بلس وكندير فوا 100. يعني كنبغي نعرف البورسونتاج ديال الناس اللي ما خداميش من الناس اللي عندهم الحق يخدموا. سي كلير. دونك بغيت نعرف البورسونتاج ديالهم من لا توتاليتي ديال لي بيرسون اللي عندهم لو دغوا باش يخدموا، يعني كيكونوا اكثر من 15 عام. سي كلير. وكنضرب في 100. دونك الا خرجت لي واحد الريزولتا خاصني ندير ليها لانتربريتاسيون. دونك بالنسبه للانتربريتاسيون دو طو دو شوماج بحال هكذا كندير لا ليكتور او ماروك اون 2000 باردون ديك لاني اللي كيعطيوني كنكتبها وكنكتب البورسونتاج دو لا بوبولاسيون اكتيف اجي دو 15 ans اي بلس اي او شوماج. سي كلير. يعني تو سامبلومون يعني لا ليكتور راه فاسيل. دابا عندي لو طو داكتيفيتي. بارفوا تيعطيوني نحسب هاد لو طو داكتيفيتي. دونك هاد لو طو داكتيفيتي يعني كنبغي نعرف البورسونتاج ديال لا بوبولاسيون اكتيف اجي دو 15 ans اي بلس من لا بوبولاسيون توتال. يعني كنبغي نعرف غير لا بوبولاسيون اكتيف اجي دو 15 ans اي بلس. كنبغي نعرف الساكنه اللي عندها الحق تخدم. سي كلير. اللي عندها الحق تخدم. دونك هادشي علاش كنحسب هاد لو طو داكتيفيتي. دونك ناخد لا بوبولاسيون اكتيف اجي دو 15 ans اي بلس وكنقسم على لا بوبولاسيون توتال فوا 100. بالنسبه للانتربريتاسيون دو طو داكتيفيتي كنقول au Maroc en 2000 N la population active âgée de 15 ans et plus représente كنكتب le pourcentage de la population totale. كيف ما ديجا قلت لكم كنبغي نعرف la représentation ديال la population active âgée de 15 ans et plus من la population totale tout simplement. دابا غادي ندوزو لي تيب دو شوماج، الانواع ديال لي شوماج. بالنسبه لي شوماج كاين بليزيور تيب. عندي لو شوماج كونجونكتوريل كيتسمى لو شوماج كينيزيان. C'est un chômage lié à un ralentissement de l'activité économique à court terme. Elle est réversible. Elle est résorbée en cas de relance de l'activité économique. يعني هذا لو شوماج هذا تيكون à court terme. يعني تيكون غير في واحد كيكون واحد الرالونتيسمون غير à court terme. تيكون في واحد لا بيريود او بيان في واحد لا كونجونكتور ايكونوميك. يعني ان فوا كترجع تغولونسي ليكونومي كترجع النشاط الاقتصادي كيختفي داك لو شوماج. كاين لو شوماج ستركتوريل. بالنسبه لو شوماج ستركتوريل هذا عنده العلاقه بلا ستركتور ديال ليكونومي. يعني لا ستركتور ديال ليكونومي ما قادراش توفر فرص شغل او بيان يعني لي ديبلومي او بيان لي كومبيتونس ديال لا بوبولاسيون ما كتكونش كومباتيبل افيك ديك لوفر دو بوست دو طرافاي اللي كاينه في ليكونومي. يعني مثلا يقدروا يكونوا مثلا لي ديبلوم اللي كاينين عند لي ديبلومي ما كيتوافقوش مع متطلبات سوق الشغل
ou bien l'appareil productif n'arrive pas باش تعطينا مناصب الشغل. هذا كيتسمى شوماج ستركتوريل، يعني كاين في ستركتور وتيكون هذا ا لون تيرم. هذاك ا كور تيرم، هذا ا لون تيرم. يعني الا تحطات لكم شي وثيقه وبان لكم واحد لو شوماج يعني كيشيروا لكم بانه كيكون ا لون تيرم، عرفوه ستركتوريل. الضد ديالو كونجونكتوريل. كاين عندي لو شوماج فريكسيونيل. هذا لو شوماج لي او طون موين نورمالمون نيسيسير بور باسي دان امبلوا ا ان اوتر. يعني شي واحد خدام في شي خدمه وما عجباتوش وخرج منها بما يتلقى خدمه واحده اخرى، كيتسمى بانه كاين واحد لو شوماج فريكسيونيل. كاين لو شوماج سيكتوريال، يعني غير من السميه ديالو ممكن نعرف شنو يعني هذا لو شوماج. سي ان شوماج كي توش سولمون اون برانش ou bien secteur qui peut être soit conjoncturel soit structurel. يعني هذا لو شوماج سيكتوريال تيقيس ليه غير واحد السيكتور داكتيفيتي. سي كلير. بحال مثلا في هاد الفتره ديال كوفيد يعني السيكتور اللي تقاس بزاف بالشوماج هو لو سيكتور ديال التوريزم، يعني السياحه. عندي لو شوماج تكنولوجيك. C'est un chômage lié à des transformations techniques qui supposent au minimum un déplacement de main-d'œuvre, la substitution de capital au travail. يعني هاد التكنولوجيك يعني ملي كيعوض ومثلا واحد الغوبو كيعوض ليه واحد المان دوفر، ديك المان دوفر ما كتبقاش تخدم حيت كيعوضها غوبو، دونك كيطيح في واحد لو شوماج. دونك بسبب داك الشوماج هو يعني كاين واحد ترانسفورماسيون تكنيك. سي كلير. يعني لا سوبستيتيسيون دو كابيتال او ترافاي. عندي لو شوماج بارسيال، يعني ريدكسيون ليميتي دو طون دو ترافاي. مثلا هذه كتكون بزاف مثلا في دوك اللي كيكونوا كيخدموا مثلا في لي زوطيل، تيكون واحد الوقيته كيكون لاكتيفيتي يعني طالعه مثلا في الصيف مثلا، وفي الوقيته مثلا ديال ليفير ما تيكونش لاكتيفيتي طالعه. دونك يعني لو باترون ديال داك لوطيل مثلا او بيان داك الجيرون ديال لوطيل عوض مثلا ينقسم لي زومبلويي كيقسم بيناتهم الخدمه. سي كلير. تيقسم بيناتهم الخدمه. دونك تيكونوا في شوماج بارسيل، يقدر يخدم غير الصباح والعشيه ما يخدمش، وبيان يخدم العشيه والصباح ما يخدمش. دونك ما كيبقاش يخدم داك الوقت اللي كان كيخدم كامل. سي كلير. يعني كيكون واحد شوماج بارسيل. عندي لو شوماج تكنيك. chômage partiel au total lié à l'arrêt d'une fabrication d'une usine ou un atelier autre que celui où se produit le blocage de production. يعني هاد لو شوماج تكنيك يقدر مثلا يكون عندي غير مشكل في لوزين، يعني واحد المشكل في مثلا في شي ماشين، وبيان مثلا تقدر تكون عندي مثلا يعني عندي واحد لا ديمينيسيون او بيان ريدكسيون ديال لي كوموند، ما بقاش لي كوموند بزاف، ما كيجيونيش لي كوموند بزاف. دونك سي با لا بين باش يبقاو خدامين معايا دي زومبلوي نبقى نخلصهم وما كاينينش لي كوموند بزاف. دونك كيكون عندي واحد لو شوماج لي تكنيك. يعني اين فوا يرجعوا عاوتاني يتزادوا لي كوموند، وبيان مثلا داك يوقع ليا في واحد لا ماشين واحد طاحت اون بان وعاودت تصايبات، كيمشي هذا الشوماج كيختفي. يعني السبب ديالو تيكون تقني. كاين لو شوماج فولونتير، chômage de ceux qui refusent les emplois offerts car ils préfèrent chercher un emploi qui leur convient mieux. يعني هذا فولونتير، يعني ما عجبوش واحد الخدمه وممكن يبقى مريح حتى يتلقى الخدمه اللي بغا. و chômage déguisé il désigne les emplois dont la productivité est faible. بالنسبه لهذا لو شوماج هذا مثلا كاينين دي ميتي اللي ما عندهاش واحد الفائده كبيره، ما عندهاش واحد البرودكتيفيتي كبيره، يعني كيف كانت كيف ما كانتش. سي كلير. ولا مثلا تتلقى واحد لاطاش اللي كيديرها مثلا خصو يديرها مثلا غير واحد الموظف وبيان واحد العامل، تتلقى يعني كيديروها 3 ولا 4. سي كلير. دونك دوك 3 مثلا يتزادوا، دونك بحال قلتي ما كيعطيوش واحد الفالور اجوتي كبيره. دونك هذا كيتسمى واحد الشوماج اللي كيكون مخفي. سي كلير. دونك هادو تقريبا هما لي تيب دو شوماج اللي كاينين. يعني حاولوا تعقلوا مزيان على هاد كينيزيان ستركتورال، بعدا هاد الجوج هادو خصكم تعقلوا عليهم حيت اكثريه تيتحطوا، والاخرين نتوما الذاكره ديالكم. دونك وصلنا لافان ديال ليكسبليكاسيون. في لا فيديو الجايه ان شاء الله نشوفوا على ليكزارسيس.